رغم هذا الحزن ورغم هاي الشهداء جاي يضحك على شيء جاي يصير. احنا طلعنا هذا رئيس الوزراء والنوبه هم من يومهم جاي يحطون. عمي شكموا بهاي السالفة، انت بصدق كذب نايمين كذا وتتحلمون. عمي رئيس الوزراء ترى احنا راح نشكل الشعب مو انتم بويه. طيب والله جاي اضحك على راحتكم انتم. جاي تسوون ومحضرين الولد قبل المهد قبل الولد وجايبين لكم وزراء وخاف نكشفهم وها. عمي قعدوا هذا الشعب طالع تدرون شو يريد؟ يريد كم شلع قلع بويه. يا احزاب كم لا تجيبون من كم، لا عندنا ناس دكاترة موجودة بالجامعات، مهندسين، علماء. روحوا ابويا روحوا.